هذه أشجار المورينجا المفيدة جدا، تم زراعتها في المزرعة غابة من المورينجا، وهذه بذورها المفيدة برضها تقدر تزرعونها من البذور. شفت هذه مزرعة كاملة من المورينجا، فوائدها عظيمة جدا للمفاصل وللسكر وللضغط. طريقة استعمالها تنشف الأوراق والزهور والقرون اللي فيها، هذه تنشف. شفت كيف تنزل هذه الحبوب وتنطحن وتنحط كشاهي، مشروب شاهي على الريق في الصباح. هذه علاجات كلها علاجات بفضل الله، ما شاء الله تبارك الله. فائدتها عظيمة المورينجا، هذه غابة كاملة تم زراعتها في المزرعة لكي نستفيد من أوراقها. كل شيء فيها فائدة، سبحان الله، المورينجا كلها فائدة. كلها مفيدة. حتى زهورها مفيدة جدا، تعتبر زهور المورينجا أغلى زهرة في العالم على حسب المسموع والعلم عند الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.